عليا واخا. انا راكي تلعبي لي بال moral، انا راني نجري بنحطم رقم القياسي. حاسب روحك champion. هذا ال footing روح ديرها في الغابة مشي هنا. ايا ما تزيد كل يوم تنقرش علينا هادي، شي حاسبه روحها هادي. يا فاطمة شوف نحبك نعصر كي ديما، ما سكنا منكم ما سكنا من بواتكم. اجا شوف ارواحنا ارواحنا، طفي طفي هذه الموسيقى، طفي انا نهضر معاك، كاع طالع حنا وتعلوك عليا كي لاستيك. وكان هذه حاجة ما رانيش فاهمها، هذا حوش ولا discothèque؟ دوك الحرمة ما بقاش في الحوش. وانت تعرف شنو الموسيقى؟ ها خونا دوك انت ما كتوليني الموسيقى، شي الموسيقى دروك. تسمع خاصو الكاب دراهمنا. هذه بعد خلصوا دراهمكم، هاني نسمع فيها في 7 سنين، الدراهم ولا ما تخليش في الجيب. روح اطلع وغادي لكم نبعلم فيها مع ابوك وكل شيء على هذا ال réunion نفريها على هذه الزعاقه هذه. بوك قدام تصارى مسخكم خرجتوا حارين غير تصارى. ها très bien. والله فيها معاهم هذوين. حوش قد الصخر قاعدين ساكنين غير بالعطار. ياه والله اللي فيها معاهم و déjà اليوم ما يدخلش. يا جا صح روح دخل. خير سي الهواري. خير لاباس لاباس الحمد لله. دير وقفه على خير خويا. تخلصني صحة ما تخلصنيش غير ولا كنت برا الدار ما تدخلش. صايب انا نقول لك كيف نبات برا ما عنديش. ما عندكش حولي ما عندش. يضرب السقايط تضرب اليايوت ضرب الموضوع تاع 2005 في راسك. هابط خلص دينك. راني anticipé من الخدمة ما عنديش، نقطع روحي ما عنديش. اللي ما عندهش ماني ما عنديش. انا نهضر معاك غير باش انا كاع ما عطيتش بلا ما تخلعني، ما تخلعني. شو بغيت anticipé من الخدمة؟ ميسيسيبي البحر الابيض المتوسط. انا تعطيني دراهمي صح وما تعطينيش غادي نشهد عليك الجوارب اللي من دوكاك في واحد كالبيناس. واش زعما راك داير؟ شراك كاريني virage مين نخدم ونخلصك ماركي عندك. اخلاه ضربوا لا virage نحلو كي تجي تبكي تحط في الدمعة ماشي virage دوك virage. وانت غدوه ما تخدمش انا ما نخرجش. خويا انا كي نخدم نخلصك. دي القش اللي راه داخل دي القش. لا القش هذا القش كاع ما يجيبش في ميساك ما يجيبهاش. شو غادي نقول لك حاجة، انا ما نكثر معاك الهضرة ما والو. على 4 دروك كاين ال réunion الاجتماع غادي نفريها معاكم راس براس. وال convocation déjà اللي دخلتها لك حتى ال convocation في السطح وهضره في السطح. صح انا نهضر معاك ونفريها معاك. خطره حمدون خطره انت تهبلونا. حلينا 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 حلي هبلوني هبلوني دراهم غادي نديرها الباكا هنا وقابل وقارع شوفوا كي نديرو معاها. يا ياكلونا ولا؟ سي نور الدين شنو راك دير هنا؟ علاه غابر روحك؟ ياك المفتاح وادخل. ما تبقاش قاعد فاني ذاك الفان. شوف ولدك تشده صحة ما تشداش غادي نعصرها لك الحبة تاع الليل، فهمت؟ شكون فيهم؟ كيفاش شكون فيهم؟ ولاد كاع راهم يتشابوا كي قوات تاع غلوريا سيدي. تشده صحة ما تشداش غادي نرسل عليه ولد خالي عبد الله. شوف غادي نرسله عليه يحله pièces détachées و déjà راه غير قاعد يعمر باب بيد. سي نور الدين ديرها كيف وجهي غير اسمح لي شباب غادي نقول لك انا يجي نخلصك كونك هاني. يا ربي ولادكم كيف راه هبلني راه طلع لي الحلوة بتهبلوني ولا؟ راهم كاسفيني يا سي نور الدين راهم كاسفيني. سمع يقول انا اسمح لنا سي والله راهم كاسفيني ما عرفت كي ندير معاهم انا هاد الولاد. حوش غير السخط. حمدون وين كنت انا من الصباح نحوس عليك؟ وين كنت؟ صيد في المقانين، مقنيني صيد في مقنين. انت الوقت اللي نحوسوا عليك ما نلقوكش. ها خويا صافي حوش الشباب هذا. ها ولدي ها ولدي 14 عام تسكن هنا حتى اليوم بالك حوش الشباب. شوف اصاحبي كي داير، لو كان هدمناه نهار الاول وخدمناه درنا اوتيل كنا ندخلوا الدراهم. لا ها نديرو في كوشة. كوشة c'est vrai. شوف la façade كي دايرة تاع كوشة، عاطيها لذاك النص بنادم ساكن فيها الكرا وما يخلصهاش. شوف كي تجي كوشة ال four نديرو ليه. باغي يخرجني انت تخرجني انا مسمار شحا هنا يموت قاسي انا فرعون هنا يدفنوني. شوف روحنا التلف الراي جومط معايا نشوفوا la façade شحال فيها. جومط جومط كسل شوف كسل كسلها كسل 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 حط. حط شوف ارواح ليا بغيت ما يطلي الباب حار وقدم لي يا سيدي غير بشوية. دعوه الشر كسل شوف. ايوا نيشان نيشان هنا جي فيترينا نيشان. اروح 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 ياك في بلاصتي دير ال four، ال four ان شاء الله الطيب فيه ان شاء الله يا ربي. ال madeleine الصحة. شوف غادي يدخل عام عبد القادر. واه عارف شكون عبد القادر؟ تاع ال rez-de-chaussée. ولا قال لك عمي خلصني فكرة تاع 3 شهور صحة، تخلصني ما تخلصنيش غادي نجي ندق كل بيناس تحت الارض ياك. صح ابويا. روح صح ابويا، روح روح دعوه الشر روح. واه نيشان شو الثقة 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 شو الثقة. نيشان نيشان خير ان شاء الله. صباح الخير. قال لك عمي الهواري خلصني في الدراهم تاع الكريه اللي راك شايف ياك. شوف روح قول ذاك الهواري، روح قول له ال plafond راه يسيل عليا بالماء، راني ساكن في دوش. ها يعرف غير هات هذا الهواري. شوف روح قول له راهم يجوا عندنا البراويه ورانا نحشموا باه نقول لهم نسكنوا في ذا الغار. يعرف غير هات غير هات، كون راه صايب الهوا يبيعه لنا، وانت ما تجيش تقربني هنا وتجي تطبطب لي في الباب. فهمت؟ خاطيني انا. ايا نتلف غاية والله لا ربحت علامة زينة كاع. غير يرخص الدراهم. حمدون روح عند عبد القادر بانكا، عبد القادر راه يطبعهم مليح علامة غاية ما يجيني يحدث. يلا كان هادو كان هادو كيف باغي ندير معاهم؟ ياه la piscine هادي. ها 12000 جاتكم بزاف ياه باش تسرحوها. تسمى بغيت تسكنوا غير بلا طاي غير بالكلمة. يا اخ وضرب بويا كي ندير معاهم. حمدون اروح الثالث. انا انت معدود عليا غير باطل. انا خاطيني، انا ما نعرفش انا. شو ما تعرفش؟ خاطيني. سرح كيفاش ما تسرح؟ ما نعرفش انا، خاطيني انا. خاطيني انا. تعرف غير الماكلة. انا خاطيني انا. خاطيني. سرح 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 سرح. انا دوري بشرم دايرين انا. اربش اربش. اطلق اطلق اطلق. جفاف. ها جفاف. شوف انا كاش كيكو طالع داخل مقلة والله. شوف لا لا ما كاينش. شوف بصح غادي كاع نفريها معاهم هذه، والله نفريها معاهم. تلف قدامي تلف قدامي تلف. اسامة ارواح ولدي ارواح. شوف روح جيب خوك من la crèche وحرز الطريق وعندك البزوز يحقروك برا. يا روح ولدي روح غير بشوية عليك. مدام سولي مالك شكاين؟ كي نهضر معاك خطره اخرى تلفتي فيا، ماشي تعطيني بالظهر. شوالا ماشي راني هضرت معاك ورانا حددنا عليك، قلت لك البخور في الحوش interdit، هذا حوش ماشي زاوية، راني نشوف فيها يوم من الايام غادي تحرقي لي الحوش وحتى l'assurance ما نسوريه. واحد الفهم هذاك البخور اللي راك تشم فيه pour éviter العين. باغي نحل salon de coiffure. حلي salon de coiffure. شوفي انا ما نهضر معاك ما والو، بصح اليوم ان شاء الله باذن الله غادي نفريها معاكم حوش المهابيل. على بالك ال réunion على 4 في السطح، ال convocation راها ثم تحت الباب، دخلها حمدون. ولا طاحت النو؟ شوفي اطيح النو، يطيح الحجر، يطيح اللوح من السما، ال réunion على 4، السي على 4، وما تنسيش تجيبي معاك بنك ولا كان شي بس جيبي. انا نهضر معاك ما نبغيش نعاودوا الهضرة. السلام. لاباس غاية؟ امشي على الهواري هنا. هواري؟ اه. واه هنايا واه الهواري. لا خاطر راه راسلني انتباه من الصحراء. خيار الناس؟ قال لي راه عنده واحد الكاميون هنا باغي يبيعه. كاميون؟ كروسه تاع كوبوي مقطوع زوج خطرات، شاك باغي تشرين على الشيطان، ما عنده لا دراريج لا والو، يتمشى غير في الحدوره، ماشي كاميو كاع. راك مريض انت يا ودي، راك غلطه سيدي، كيفاه كاميو قالوا لي جديد. ما يساعدكش خويا، تبيع فيه الغلب، تبيع الحطب ما يساعدكش، مكان حاله ملصق غير باليد، والناس راه الدار رايحة جاية وردوه له شحال من خطره. هذا هواري يكتب بزاف ويهضر، ما عنده والو، عنده بصح كاع. وكيف نسيبها راه يكذب ولا كيف؟ ماشي يكذب، بصح الكاميو مكان حاله. نقول لك حاجة، راه جرته ما تربحش، طريقه كاع ما تربحش، عندها الجرة حرشه. ها تما شقيت باطل. والله لا شقاك باطل على الشيطان، تسعفني روح للسوق. والسوق نلقاو؟ هاو تلقى تما، تلقاو تشري. الله يرحم والديك. صح صحيح. شوف يا الهواري، مادامني هنا كاين مسمار، كاميو ما ينباعش، ياكلها الصداع هنا يرشا. انت غير تبيعي كاميو ودير les affaires من ظهرنا. صحة، هيا صحة. هنا راني قاعد. عبقرينو الوزمه ما تحبش بالحفير تايا، ها ما تنعس الشيطان ما تخليناش نقيلو. ال plafond راك طيحته، شراك دير بعدا، شراك دير فهمني. اسمع اسي محمد، انا البالكون ما عجبنيش، خرجتها لل couloir. ايوا الكوزينة جاتني ضيقه، طيحتها ودرت في بلاصتها الصاله. الصاله قسمتها على زوج ديار، درت وحده للرجال وحده للنساء. فهمت؟ تهبلني انت، ما تخليش نقيل انا. انت باب ترده حيط، حيط ترده بالكون، ايه japonais تايا. اسمع سي نور الدين، انا عندي 15 نفس، قول لي كي ندير لها نقسمها على الجوارين. دبر راسك يا سيدي، شنو المشكل تاعي هنايا؟ هاي حبس عليا دقيقة، جانا راسي ضرني، فهمت؟ هذا مول الحوش، هذا السي الهواري كيجيك خوك بوك عمك كاتب لك l'arrêté على اسمك. هو يدي في الدراهم وانت مهبلنا. هيا صحة، انت دربك وانا فري غادي يخرج لك بغايطه منا ونشوفوا شكون اللي غادي يرقد هالليلة. هيا انا ما نرقدش دروك. شوف روح، ما باغي ندي، روح روح. اسمع اسمع، اروح نهضر معاك. oui madame. روح قول مدام تقرا على القش من الصح، راني باغية ننشر، بغيت تهبلوني. سمعي يا ميرفت امين، انا مرتي ما راهيش بونيشه تاع الحوش، ومن كاش تركي في فمك اليوم النوبة تاع السياق تاعك اليوم ما كاينش دايرة الحنة في يدك. Ah bon، الرجال يهضروا على النوبة، روح قول مدام تهضر معايا. مدام تاعي تخرج انا؟ واه. والو، انا مرتي ما تخرجش والو. انا نهار اللي بغيت نعقد في la mairie قالوا لي مالا مرتك يسموها، قلت لهم سمعي كي نهضر معاك شوف فيا، قلت لهم والو، كتبوا مدام هذا. سمعتي؟ مالا مير فقيت في الهضرة مدام هذا ومدام هذا، قشها قسها لها في الارض، سمعتني؟ وهذاك مول الحوش بعد نهضر معاه. ياه تستعمرونا. باغي قيس القشا. واه قيس القش وانا غادي نقشكم اليوم. صح on verra madame هذا. يا محمد، محمد، اربح حاول نهضر مع الحيط، حاضر معاك هاو. كيف هادي شكاين؟ دوك هذا حوش تاع حرمه، ما تعرف تطبطب، ما تعرف تصوني، وما سقسيني يجي داخل طول العرض. انا جاي نسقسي على عبد القا. ما عنديش انا كاع عبد القا، شكون تاع عبد القا؟ عبد القا le grand businessman تاع القش. يا عبد القا الخاين تاع القش ولا grand businessman تاع القش؟ ياه ما عنديش انا هذا كاع هذا انا. على كل حال انا ناوي غير خير، غادي يعطيني اخته. شكون اخته؟ شاهيناز. يا الجوهر ولا يسموها شاهيناز؟ يسموها الجوهر ما يسموهاش شاهيناز، يكذب عليك انا نقول لك. غاد خويا تخدم chef service في السبيطار. chef service؟ شاهيناز chef service في السبيطار؟ شاهيناز ما تخدم لا chef service لا والو، دير طابليه وتضيق كاع نهار يدور تما والفان ولعبتها طبيبه، انا نقول لك. وانا اللي موجد شوية دريهمات باش ندير العرس ومعول. انا كنت ديرني في الراي الشريك، هذوك الدريهمات اللي موجدهم ودير كاش طاكسي وخدم على روحك، خير لك والله هذه بخير فايده. على كل حال بارك الله فيك، شواري كيما نتوما قلال في هذا الوقت، قلال بارك الله فيك. الانسان اش باغي يدي معاه من الدنيا؟ الانسان نهار اللي ما تديش بر من الارض، حنا نخدموا غير في وجه ربي، هذا ما كان. روح الله يعاونك. راك جايب لها الكاطو؟ والله ما راك عليها، نعبس عليها وما كاينش. عندك الصح والله العظيم. باغي يجوز شاهيناج، والله كاميو ما تنباع، والله ما تزوج شاهيناز، نهار اللي تنباع كاميو تزوج شاهيناز. شاهيناز قال له. اهلا جمال. سي عبد القادر راك داير؟ لاباس؟ الحمد لله. الحمد لله. خويا هما اللي دخلت دير ال bricole ما خرجتش، راك تسمع فيه كان طلع لداخل وخلاونا نصنعو. شارلوك هولمز كاع النهار هو مورايا. شكون دا شارلوك هولمز؟ يا نور الدين اصاحبي، نور الدين. واعر واعر واعر، السوسه تاع الحوش. يا غير في الليل نتبع لي ولادي وفي النهار انا ما عرفتش كاع كي ندير معاه. مول الحوش مهني هو يدخل فيه. واه واه نيشان ينهر. تسمى سحقيتك على واحد ال bricole. راني هنا انا تسمى الحيطان باغي كاع نطيحهم ان شاء الله، الكوزينة الصاله كاع نلصقهم collectif كي الزاوية. ايا وما انا عارف. بصح ما تنجمش اصاحبي. ليه؟ مول الحوش ما يخليكش والعينين بزاف. نيشان كاع لا ما خبروش هو يخبره. وعلى بالك جديدة راه غير يسحق الدراهم يرسل لي داك التلفزيون portatif. حمدون روح عند عبد القا، عبد القا راه يصنع الدراهم، انا ندير ال tirage، جيب شكاره ويجي عندي يجري. صافي انت بونكا. ها انا وليت بونكا صاحبي. شوف ما نطولو ما نقصرو والو، الحوش راه فيه danger هنايا، راه فيه danger وتخاف يطيح علينا وراه الريح. الفايدة سحقيتني راني في الدار. هيا الله يحفظك. الله يحفظك. ياك ال ventilateur هنا. ضربوا يا كان هذاك غادي يدير معايا. شنو دير عمي؟ شراني ندير؟ ليش انت بغيت تزيدني تاك معاها وانت شري ندير؟ ماكش تشوف 9,200,000 نتاع ضوء. تسمى انا راني مربي دجاج électricité عندي في الحوش. صحاب profitage تلفزيون حتى 12 تاع الليل ياك. من اليوم وصاعدا نكون تنهود على 11 تاع الليل. ها شوف حمدون، قالوا لي دير الملح، درت الملح. قالوا لي رخف البولون، رخفت البولون. قالوا لي دير الحديد، درت الحديد وما بغاش يحبس، راه يدور حتى بال manège، ال manège راه هنا. عمي نقول لك شاد له، دير له الخل. دير له الخل؟ دير له الخل. هذا طبسي تاع السلاطه لا، غير الخل ينعل الكسبه كاع. زريعه، اروح نروح، اروح ال mauvais son. قول لي، شنو قلت لك البارح؟ البارح شنو قلت لك؟ قلت لك ريح عند الباب، غادي يجي واحد يسقسي عليا. يا درا ريح؟ كنت عند الباب مريح، لقيت السيد يهضر مع عبد القاهر. شكون؟ مع عبد القاهر يسكن هنا. يسكن هنا؟ هيا والسيد وين راه؟ راه زعفان. ماشي زعفان، يهضر مع عبد القاهر ماشي زعفان. راه زعفان. ما تجيش تقولها لي حتى انا نسقسيك. تسمى حرق لي السوق. روح ريح، روح ريح، روح ريح عند الباب، روح. 9 ملايين نتاع الضوء فيا، اليوم نبريكم نوريكم شكون هو الهواري. اليوم 9 ملايين نقلع لينا نقلع، ها؟ ليه خرية البولون هنا البولون هنا. 4:30 ومازال باشا، ما تهضروش على رواحكم. على بالكم سمعوا، الصباح شفته ينقص في الضوء، ينقص في ال compteur، يخرب. ايوا يخرب باغي ينقص ويشحطه الضوء. جابه دوده، شاف النجوم على 10 تاع الصباح. يستاهل مليح. لا ان شاء اليوم ان شاء الله يلا ربي يكتب. اليوم نفريها مع هذا حوش المهابيل، اليوم نفريها معاهم. تخلصوني في الدين ولا تخلصونيش؟ تاش تاش. تما باغي تسكنوا غير بوعطاي، ها كيما هكا. لطيف مبقاش شوية راه. بح بح. بس طاجي كمال عطاها. عطاها. تما صحاب الدين كاع عطاوها، واللي بي قعدوا لي هنايا. هذه هي بصح كاع هكا وندير الاجتماع نتاعي اليوم نديره، وهما من بعد نتفاهم انا وياهم. يا صحاب النش والدرديق، يا صحاب la fin du mois ما عنديش، راح تموت داخلين غير بلاطاي في الحوش. جماعة التكزان والمجامر، رانا اجتمعنا اليوم باش ندرسوا القضايا نتاع الحوش. اليوم ندرسوهم ان شاء الله. هذا حوشي تبان لي على الوحدة تاع الليل، الزوج ثلاثة، ندير اجتماع ندير اجتماع. هذه مشكلتي انا. تعرف غير الدراهم، بعد درنا اللمبة في الحوش الدمريه تقطع. عندها الصح، عندها الصح. ديك الليلة طالع في الليل باه ندخل لداري من الظلمات، دخلت لداري قزانه غير شوية وتشرب مني المجمر. هذا روحك. شوفوا غادي نتكلم لكم. قريتوا mot de service اللي انا يعني معلقها في الحوش، كاش ما قريتوها؟ كاش هذا mot de service. كاش لو كان درنا لكم ورقة وقلنا لكم انا نقسموا الدراهم في الحوش تشوفوها. mot de service من اليوم وصعيدا الحوش يبلع على 9 كلاوزن، كات ما يدخلش. ماشي حوش هذا كراج تاع الواطه، واحد ما عنده عرس لا تقصيره، باتوا برا ولا؟ هادو سيدي. السي الهواري، حنا تفاهمنا با تعطيني دار وكوزينه، راك عطيتني débarras وقد، وانا رياضي الميتي راسكني في العظم. شوف ابو كاسكيطه، انت كاع النهار قاعد دردزني في الدروج، طالع مهول نهار تهود عليا الدروج، ياه شحال 30000، شحال باغي نكريك 30000، كريك فيلا تاع deux étages، كريك bungalow، تا يطولوا بزاف عليك. 30000 تاعك انا ناكلها غير شامية. اودي يا جماعة انا مانيش خايفة على الحوش لا يطيح. انا خايف جاري نهار هو عاطيها للدوش، نهار من نهارات يهود بيه بين وراه عليا يكملني. كاينه نقطة هذه تاع الحوش مازال ما تكلمناش عليها. غير النقاط، غير النقاط. واه النقطة راه تجيب الدراهم. من اليوم وصاعدا تعطوني 50000 و50000 للراس، ماشي جماعي. فاهمين؟ هذه باش ندرقوا الخيطان تاع l'électricité تاع ال compteur. انا لو البارح جيت فايت عليه سمعته يطلق الزعف، ما كاش شكون يخرب فيه، وبركم ما تخربوا في ال compteur. هاو وكاينه 50 بالزوجه. خليني نهضر. 50 بالزوجه تاع البنتوره باش البنترول يعني الحوش تاعنا بنترول. مليحة 50 تاع البنتوره هذه، مليحة هذه خليها. صح نبدو بالاولويات، اولويات زعما حنا نقولوا parabole حطوا 50000 50000 وانا زعما نحكم بالدراهم. ها نقطة شابه هذه. اخوكم حكم الدراهم. في 75 عطيناك 140 دورو، شرينا لامبيت، لا لامبيت. لا 40 دور ولا صاحبك. سي نور الدين هذه قالت قضية ال parabole، راني درستها البارح في الجامعة، درستها مليح، يعني قضية شوية مليحة. غادي نشري لكم deux têtes spéciales للنساء باش يتفرجوا المسلسلات، و tête يعني sport باش الرجال يتفرجوا الرياضة. مزية مزية. حتى الدراري الصغار خممنا فيهم، غادي نشرو لهم تويت باش يتفرجوا فيه الميكيات تومي جيري. هاو ميكيات. كاينه نقطة ما تكلمناش عنها. القضية كاع ما عندكش باركول انت، كاع ما عندكش. كاينه هذه النقطة تاع الماء ما تكلمناش عليها. صحاب التحت يقولوا خلصوا 80,000 تاع الماء. ايوا. وصحاب الفوق يخلصوا غير 15,000. الله يحفظك الله يحفظك حنينه. فرح. فهموكم علاه، فهموكم علاه، فهموكم على خاطرش انت لتحت راهم الماء يسيزوه يقضبوه ما يخلوش يطلع الفوق. هاو صفقوا انتوما، هاو انتوما غاية مليحة. هاو انتوما راه راضي عليكم الحوش، انتوما في الماء تخلصوا 15,000 وحنا في ال parabole تخلصوا 5,000. هاو لياه لا خاطرش حنا صحاب التحت راه يوصلنا غير الفضلة النش وال noir et blanc ما تفرز لا فيلم من ميكي من شريط. هاو جمع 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 دوك تما دوك نضربك كوتيزون عليك. جمع جمع، عمرك ما تهضر حاجة مهمة، عمرك ما تهضر. انا وحدي راهم يحوسوا عليك على بالك. يا هذوك الراية جدد غادي ندمر لهم ديك الديباره لها قاعدة. فرح فرح. مرحبا مرحبا بكم اسيدي. ما عليكم الصهد والله والو. مرحبا مرحبا. السلام عليكم. السلام عليكم. مرحبا كي راكم لاباس غاية الحمد لله سيدي. السلام عليكم. السلام. مش كاين سيدي؟ لا خير. ها راني جبت لك ورقة. شنو هذه؟ هذه شنو؟ هذه ورقة باللي زعما خرجت الطريق في الحوش تاعك. ياه قا شوف بالك قلبه، بالك مشي انا، بالك جاري مكوشه لي منا. سي الهواري راني نقول لك باللي خرجت الطريق، هذيك البيانات. تسمى انا حوشي خرج طريق. خرجت الطريق. هنيتو حوشي غادي يولي l'autoroute، غادي تسكن في l'autoroute. انتوما واه الحمد لله يولي feu rouge ولا تروطوار. وحنا حنا انتوما ساكا ريحوا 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 تفضلوا تفضلوا. انتوما صاي انتوما القضية تاعكم صاي باينة حلتها. ايوا حلتها قال لك الوصلة. حوشي خرجوا الطريق. صورة محليه. هنيت صاي. ملوكه وين ملوكه؟ وانا 5 بيوت وكوزينه. وياش تنقول لك راك معروض الماغياش عاود اختي السيمانة هذه. الله يسلمك. 5 بيوت راني نحلم. جمال منا. جمال هاو جمال جمال جوج بيوت وكوزينه. الله يخليك الله يخليك. زيتوني هاني هنا هاني هنا. حوشي بيت وكوزينه. كيفاه؟ الله يحفظك. الله يسلمك الله يسلمك. روح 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 عس عس عس. واه شكون هذا؟ جمال هو. لا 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 شكون نور الدين؟ عبد القادر عبد القادر عبد القادر. 8 بيوت وكوزينه. خيري وليت مولا حوش، ولي نكريت، ولي دير معنا الرينيو. وانا كيفاه؟ ها ولي قارعت بشوية. نور الدين انت هو. نور الدين 3 بيوت وكوزينه. الله ينورك خويا الله ينورك خويا الله ينوركم. على بالك ان شاء الله. وانا اش عطيتكم؟ انا هو مول الحوش، هادو كاع مسكنهم، انا نحكم فيهم. انا بغيت تعطوني حوش خد اخر جديد ان شاء الله. صاي انت القضية تاعك حليناها. على بالي على بالي. عطيناك 2 بيات 2 ديار وكوزينه. مليحة. هيا تفضل. من مولا حوش ندير 2 ديار وكوزينه. يرحم والديك. بالبركة عليك. الحمد لله. اخويا وانا ما تعطينيش بيت. نعطيك بيت. ها بيت باش تزوج. هذه ليك هاك. هذه البيت الاخرى عطيها لخالك، تبقى الكوزينة ليا.